السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير ومرحبا بكم في القناه ديالي اذواق لذيذه مع وصفه جديده. بالنسبه للوصفه ديال اليوم كرواسون بشوكولا، كيجيو لذاذ بزاف وساهلين في التحضير ديالهم. نخليكم مع المقادير. احتاجيت نص كيلو ديال الدقيق، 500 غرام ديال الدقيق. الا بغيتو ديروا بكاس العنبه غادي ديروا 5 ديال الكيسان يكونوا عامرين. بالنسبه للسكر درت نص كاس ديال السكر، سنيده تقريبا 70 غرام ديال السنيده، رشه ديال الملح، وضفت معلقه كبيره عامره ديال الخميره. انا درت الخميره حبيبات، تقدروا ديروا خميره معجونه فحال فحال، المهم معلقه تكون عامره. وإلا كان عندكم الجو بارد زيدوا نص معلقه، معلقه ونص. بالنسبه للزيت درت نص كاس ديال الزيت، تقريبا 70 غرام مليلتر ديال الزيت. تقطع ليا التصوير ما بانش، المهم نص كاس ديال العنبه. بالنسبه للخليط باش غادي جمعته بالحليب. درت كاس ونص ديال الحليب، دفيته واحد شويه، ما تسخنوش بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش بارد، يكون دافي. نص كاس ونص. ضيفوا نتوما الكاس الاول ديال الدقيق وجمعوا، عاد زيدوا النصف الثاني على حسب الدقيق ديالكم. يقدر يكون ما كيتجمع كينشف، ولكن راه المقادير مضبوطين. كتهز كاس ونص ديال الحليب. غادي نجمعها بهذه الطريقه كيف كتشوفوا، ما غاديش ندلكها بزاف، ما تحتاجش هي الدلك، ما غادي تورق. غير جمعوها فحال هكا بيديكم. حيدتها من البول، حطيتها في طاوله العمل باش تسهل عليا الجميع ديالها، وغادي نجمعها. تقدروا تستعنوا بالعجانه الا ما بغيتوش تستخدموا يديكم. المهم غادي نجمع العجينه وندوز باش نكمل معكم. العجينه من بعد ما جمعتها غادي نخليها تخمر واحد شويه، نغطيها واحد 15 دقيقه حتى 20 دقيقه، وندوز باش نصوب معكم الزبده اللي غادي نستخدموها في التوريق. بالنسبه للزبده اللي استعملت من اصل نباتي، ضروري تكون بارده من الثلاجه. كيف كتشوفوا درتها على هذه الطريقه، غادي نضغطها شويه باش ما تبقاش قاصحه، ودرتها في ورق ديال الزبده. ديروها في بلاستيكه ولا ماشي بالضروري ورق ديال الزبده. غادي نقادها على شكل مربع كيف كتشوفوا، وغادي ندلكها مزيان. هذه الطريقه كتسهل عليكم الدلك ديالها، وفي نفس الوقت كتجي رقيقه وكتسهل عليكم التورق. كنصحكم بهذه الطريقه. مهم كيف كتشوفوا غادي ندلكها مزيان، نعمر الجوانب حتى نحصل على مربع يكون رقيق. بالنسبه للزبده الا بغيتو تستعملوا من اصل حيواني استعملوها، كتجي لذيذه الصراحه. كتجي البنه مختلفه ولكن كتعذب في التوراق. خاصكم كل مره تبقاو ديروا العجينه في الثلاجه، في كل توغ ترجعوا العجينه للمجمد وتخرجوها. كتاخذ الوقت. بالنسبه لواحد اللي كان مزروب هذه يستعملها مزيانه، حتى هي كتجي بنينه بزاف وسريعه في التحضير. المهم كيف كتشوفوا غادي نقادها على هذا الشكل، وغادي ندوز باش نقدم معكم العجينه. من بعد ما خمرات واحد 20 دقيقه فحال هكاك، حيت الجو بارد، غادي نطلقها بيدي، غير نسرحها ونساهم بشويه ديال الدقيق. ما تكتروش بزاف باش ما تخسرش لكم العجينه ويستقى معكم التوراق. المهم غادي نطلقها شويه على شكل مربع باش تلبس لي الزبده كامله الوسط. وغادي نجيب الزبده نشوفها واش القياس ديال العجينه غادي تغطى باش ما تبقاش عريانه. ضروري الزبده تغطى كامله. المهم غادي نقاد كيف كتشوفوا بالمدلكه، وغادي نحل الزبده. كيف كتشوفوا الزبده كتبقى واقفه، احسن ما ديروها، احسن ما تحكوها ولا ديروها عشوائيا. حاجه كتجي مقاده كتسهل الخدمه. كيف كتشوفوا غادي نجبد العجينه باش تلبس كامله الزبده، ما تبقى حتى بلاصه عريانه. وغادي نكمل معكم. جبدوها غير بيديكم، راه العجينه كتكون مطاطيه كيف كتشوفوا على هذا الشكل. وغادي نقلبها وندلكها بشويه. سمحوا لي على الكاميرا كتحطها فوق الطبله، ومني بديت كندلك ما ديتهاش فيها، بدات كتزعزع. في الفيديو كامل فما غادي نبدا ندلك العجينه غادي تزعزع فحال هكا الكاميرا. مره اخرى نحطها في الارض ما نخليهاش فوق الطبله. كيف كتشوفوا غادي ندلك بالطول، نعطيها شويه ديال العرض ماشي بزاف غير شويه، ونزيد مازال نعطيها الطول. وهذوك الجوانب الاولين غادي نقصهم حيت ما كتكونش داخله فيهم الزبده، غادي نحيدهم.
كيف كتشوفوا غادي نعطيها شويه ديال العرض ماشي بزاف، وغادي نقطع هاد الجوانب اللي ما داخلاش فيهم الزبده حتى هما طيبوهم، ما تلوحوهمش، قطعهم صغيورين ودخلوهم كيجيو زوينين. كيف كتشوفوا من بعد ما قطعت الجوانب غادي نلوي الجنب الاول عادي، غادي نطويها، والجنب الاخر غادي نديرو لتحت، يعني وحده الفوق ووحده لتحت، هذه الفوق واللي بقات غادي نديرها لتحت صافي. وغادي نعطيها عاوتاني الطول، غادي ندلكها شويه طوليا ونلويها عادي، وغادي تكون وجدات. كيف كتشوفوا كلشي باين في الفيديو واضح، الطريقه سهله. وغادي نقطعها في هاد الاثناء نكونوا سالينا، غادي نقطعها معكم من الوسط باش توليو عندنا جوج ديال القطع. كيف كتشوفوا راه كتجي مورقه وسهله في التحضير ديالها. هانتوما كتشوفوا كيفاش باينين الطبقات مورقين. غادي ندير الجزء الاول في الثلاجه، ما تخليوش برا حيت فيها الخميره غادي يتفاعل، ديروه في الثلاجه لتحت حتى تساليو من الطبقه الاولى، من القطعه الاولى عاد دوزو للثانيه، والا ما كنتوش غادي تستعملوها ديروها في المجمد صافي. غادي ناخذ الجزء الاول، غادي نطلقو طوليا، نعطيه شويه ديال العرض ونطلقو. نقطع الجوانب باش يجيني الشكل مفيني وتبقى مقاده. بالنسبه للعبار غادي نعبر بهاد الشوكولاته اللي كتكون طويله ديال بيبا، الا ما كانتش عندكم استعملوا غير الشوكولاط العادي حتى هو راه كيجي مزيان. وغادي نقطع، خديت العبار وغادي نقطع صافي. غادي نستعمل جوج العويدات ديال الشوكولاط، الاول فحال هكا تنيت وعاود درت الثانيه، راه باينه وسهله صافي. كيف كتشوفوا باش يجي الشوكولا باين من الجوانب بجوج. غادي نعاود معكم واحده اخرى. كيف كتشوفوا حطيت القطعه الاولى ديال الشوكولاط لويت، ودرت القطعه الاخرى حداها من جنب الاخر ولويت، وضغطوا عاد حطوا في اللاطه باش تقاد وما يخرج الشوكولاط صافي. ملي ساليت القطعه الاولى جبت الثانيه من الثلاجه وغادي نخدم بها نفس الطريقه حتى هي. نفس الطريقه اللي درت، قطعت الجوانب قديتهم وخديت العبار بالشوكولا. خرجت لي 12 قطعه تقريبا بلا جوانب. بالنسبه للسمك ديالها ما ديروهاش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه، تكون متوسطه صافي. كيف كتشوفوا حطيت شوكولا ودورت. بالنسبه لهاد العجينه راه تقدروا تستعملوها ديروا بها الكرواسون، هذا النوع اللي درت انا دابا، ولا تقدروا ديروا اي حاجه شناك، اي معجنات صافي. كيف كتشوفوا غادي نبقى بحال هكا، ومن بعد غادي نحطهم في اللاطه ونخليهم يخمروا واحد شويه، واحد ربع ساعه. من بعد ما خمروا تقريبا واحد 15 دقيقه 10 دقائق على حساب الجو كيف داير، دهنتهم بصفر بيضه اللي خففتها بمعلقه ديال الخل،
ولا معلقه ديال الحليب اللي متوفر لكم ديروه، دهنتهم بحال هكا. في هذا الاثناء يكون الفران سخون، من تدخلوهم نقصوا عليهم باش يتورقوا مزيان وما يتخطفوش. وراه دغيا كيطيبوا، حضيو معاهم كيطيبوا دغيا من التحت. داكشي علاش قلت لكم نقصوا عليهم. هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما طابوا. دهنتهم بشويه ديال العسل ولا الكونفيتور اللي متوفر عندكم، ولا خليوهم بحال هكا، وزوقتهم بشويه ديال اللوز ايفيل اللوز كونكاسي. صراحه كيجي المذاق ديالهم زوين بزاف وساهلين في التحضير ديالهم، ما كياخذوش الوقت. نتمنى تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على جيم. وشكرا على المشاهده.